تخيل انت تذهب الى الله ويجيك الامام الحسين يقول لك انا ما ناسي دموعك ابدا ابدا، انا ما ناسي دموعك ابدا، انا ما تاركك، انت تجي تزورني كل ليلة جمعه وانا اشوفك تزورني وتتعن. يا الله يا الله، هو اكو واحد راح لهم ما راحوا، ماكو واحد. ذاك مؤمن يقول في ساعة، يقول لما يقول مات ينقلون يعني هكذا، يقول هذا واحد من العباد لما مات يقول أول ليلة زاره الحسين سلام الله عليه، أول ليلة، وقال للملائكة دير بالكم عليه، هونوا عليه كذا كذا. ثاني ليلة زار الحسين، قال لهم شوية وسعوا قبره. ثالث ليلة زار الحسين، قال لهم افتحوا له باب إلى جنته، نافذة إلى جنته. رابع ليلة، خامس، يقول استحى، قال له مولاي أنا أستحي، أنت الليلة زايرني. قال له لا، زرتني 64 مرة أزورك 64 مرة.